سؤال. سولف. نسولف. من تخون مرتك تقبل تخونك؟ او تقبل بعد عشرة تخيب ظنونك؟ اذا تقبل اذن والله انت مو رجال، ومن هسه على راسك شدهن قرونك. ولك حسبيها من تبكي بتوالي الليل، وشوف شلون وضعيتها من دونك. ما يصحى ضميرك من تطب للبيت، اها، وبعيون مجهالك توقع عيونك. يلا. تسمع غيرها انواع الحكي اللي بخير، ومن توصل بصفها تعرس سنونك. اي والله. انا الغاثتني عيونك الصلفات، لما ترد واطفالك ينشدونك ها بابا كنت وين، اشتقلهم قول، اشتجاوبهم ولك لما يسألونك. الله. جاوبني اعلمود القهر مالي يروح. خوش. حسرة بقلبي ظلت خلي يسمعونك. متت يلا خذتها وتالي قمت تخون. كان من تالي قمت الدفرة ماعونك. مقصرة وياك كامل.